Je sais que vous les cachez, que vous les soignez et que vous les approvisionnez. Je vous donne jusqu'au coucher du soleil pour les dénoncer et nous conduire à leur cache. Sinon, on vous abat les uns après les autres. Et même les Fatma, comme des chiens. Skanderbrick. Oui, mon capitaine. Traduis. D'accord, mon capitaine. مساء الخير فلاون. راه يقول لكم القبطان باللي راه على بالو باللي راكم مخبينهم في دياركم. Suffit, petit con, va te mettre avec eux. شباب ولا واش؟ ها؟ السلام عليكم. سلام صح. الله يخليك، وين السبيطار تاع سيدي مبروك؟ اخويا كمل قباله، راك تلقى واحد la cité militaire تماك سبيطار. انا رايح، تحب نوصلك؟ نوصلك. هيا تفضل. نروح قبالة؟ ايه قبالة. جيت من بعيد. العاصمة. الدعوة راهي مقربة 4 أيام. الزبلة هكذا في كل جهة قدام الأجانب. C'est pas meilleur ailleurs. دور هنا على الشمال. انت قاعد هنا وشريفه تقعد هنا. كيفاش؟ انت قاعد هنا وهي تقعد هنا. انا المرأة ديما معايا، ما تخطينيش. على بالي ما كاين حتى شي مشكل، ولكن انت هنا وهي لهيه. وهذا قانون جديد ولا؟ بالفعل قانون جديد. تفضل. الزمان راح وتبدل والعباد قوات. Tu te crois dans un cabaret ou quoi? De toute façon, c'est une question d'hygiène. Hygiène qui tourne à la provocation, c'est contraire à l'islam. Excusez-moi, est-ce que je peux voir le docteur Ayad? C'est à quel sujet? C'est personnel. Remettez-lui ça. On t'a dit d'attendre, t'es bouché ou quoi? Du calme, Merzak. Occupez-vous plutôt de faire entrer le suivant. Je suis le docteur Ayed. Oui, vous étiez... Je vous ramène ça tout de suite. Tenez, donnez-les au monsieur. كيفاش عطيفتك ولا؟ De quoi je me mêle? تفضل. اقعد. Merzak. Oui. À l'avenir, vous êtes prié de ne plus vous occuper des tenues des infirmières. Bien. تفضل. اقعد. نقدر نشوف الدوسيي؟ صح. واش راك سي منور؟ بعثني الدكتور بوحلاو وسالي عنده راديوات في على راسي، وكيما صبح حتى حاجه بعثني عندك. وما ترقدش مليح؟ كاش راكي عارفه. تعرف ولا تحب تداوي لازم تقول لي كلش. واش اللي قلقك؟ علاش بعتني لهنا؟ مانيش فاهم علاش. راني لاباس، راني في صحتي الحمد لله. بالطبع. نجاوب على اللي تحبي، قولي برك. ما راكش الاول. صباح استقبلت زوج رجال قدك يديروا منامات يهولوهم ويحكيوهم لي، يشوفوا حوايج نتاع الماضي تضرهم وتخوفهم. الوجع نتاع الكرش كي تحس باللي ما تقدرش تتنفس، هذا كله الخوف. يا قلتي ما تعرفي حتى حاجة عليا. مازال عندك الجرية؟ شحال مرة في النهار؟ بالأخص في الليل، ماشي مرة ماشي زوج. تعرف عندنا كاع مواقيت صعيبة في الدنيا، الحزن، المأساة، المحاين. ما ندي حتى واحد وطني نفتخر بيها. كنغمض عيني نحس روحي في فخة. لازم كي نرقد نخلي الطواقي والبالكون محلول باش نقدر نهرب. كان نجي ما نزيدش نرقد. هدن روحك شوية، هدن روحك. تقدر تحكي لي كلش من الأول. نقدر نسجلك، معليش. تسجليني؟ وعلاش؟ وعلاش تسجليني؟ هذا باغاي برك. S'il vous plaît, prenez quand même ça. Un cachet avant d'aller au lit. Somatisation au niveau intestinal, doublée d'une claustrophobie aiguë, sans doute consécutive à la résurgence d'un traumatisme de la guerre d'Algérie. Qui s'exprime par des cauchemars répétés et des insomnies chroniques. Traitement interrompu dès la première séance. Encore un que je ne reverrai sans doute jamais.